سيب روحك وسيب راجلك. اي. بيك تعمل هكا يا اخي، ما عادش تحبني كيما قبل، شبيك ما جبتليش، شبيك ما عملتليش، وينك، وقتاش تروح، وانت وشكون، وريني انت مع شكون. يزيدش بلا مرج. يا ربي ان شاء الله نعيشوا هالنهار. يزيدش بلا دقنقين، خليه على راحته. رايك ومواقفك مثلا على حياته وقراراته، سألك هو ما سألكش، استحفظ عليهم. كان يسألك ما يسألش، sinon استحفظ برايك. لازم تدخل في كل شيء، لازم يا بنتي. مثلا صحابه هاو هذا خايب، هاو هذا متحيل، هاو هذا راهو خلطة خايبة. يا بنتي خليك بالقدر معاهم. عائلته ما أدراك ما عائلته. سيب عليك يا بنتي، حماتي حياتي. surtout راك تخرج خاسرة، أربحهم خير لك. باهي انا راني ديما مع النساء. لا غير ما تقولها. اما الدوسيات القدم لازم نجبدوهم في كل عركة. oui لازم نخرجوا اكل غبرة، ماك سامحت انت تعدل حاجة اخرى. لازم كل خيانة تتذكرنا فيها في كل. انا بنتي انت كي سامحت بالرسمي. انا حتى انا كي نخونها 8 مرات تقول لي ديما خنتني 8 مرات. تعدي اللي خانك bien sûr tu le quittes. هذايا جملة واحدة. تليفونه مش لازم تبربش وسيب عليك، راك تنجم ترى حاجة تغلطك، تنجم ترى حاجة ما يلزمكش تراها، مفهومه بالغلط. سيب حتى كان انت من الداخل هكا، شد روحك خاطر تنجم تخرج خارج. في هذه ما تسيبش روحك في التليفون. في هذه ما تسيبش روحك، شد روحك. طبيعته راهي يا البنات، نعرف حاسه بيكم، اما راهي ماهيش روبه تعملها على قياسك وتعمل fente وتهزها للترزي. اقبلوا كيما هو، انت تشوف محلاها الدنيا، هو يقبلك كيما انت، هو انت تقبلوا كيما هو. ما تعملش حتى ما تحاولش تبدله، خليه كيما هو يا احمد، خليه كيما logique. والله عجبتني. داركم وعائلتك. مش لازم يعرفهم الكل، البنت عمه والبنت البنت نتاع العمه والبنت الجدة. خليك ابوك واخوك واخواتك، يزي فيه البركة، خليه على راحته، يعرف اللي يحب ويقعد مع اللي يحب. ال résumé نتاع الهدرة، الراجل خليه رايض، خليه مرتاح. هو يقولها لك، يقول لك ما تكسر ليش راسي. صحيح، ما تكسر ليش راسي. اما مش برشا. ايوه oui، هذه ال partie اللي نحبها. راهو الراجل عنده l'instinct de chasseur، صياد، يحب الصعيب، ما تسهلهالوش برشا. ولا تقول تحكي عليا، هو راهو ما يحبش المرش. اما زيد شوية يا فلسفة، مش برشا في نفس الوقت يحبوا وما يحبوش، ساعات يحبوا. تحسيلو المعلومة وصلت، ولا سيب روحك وسيب راجلك وكاو.